Help me help you. السلام عليكم شباب، كيف شو اخباركم؟ انا عبد الرحمن قناة عبودي Gaming. رجعت لكم في جديد اليوم شباب، رجعت لكم عن لعبة Minecraft في server ID Craft. طبعا يا شباب اخيرا طبعا نزلت عنه، و طبعا اليوم بدنا ننزل رحلة كهفية، وان شاء الله بتمنى التوفيق، يعني نلاقي diamond ونلاقي الاشياء اللي بدنا اياها. وطبعا بقى من كثر بدون كثر حكي شباب، بس خلينا احنا نتجه نروح عند الكهف. بس شوي، اعطيني ال iron بحتاجه لاني بدي اعمل اشياء اغراض، واعطيني اكل اتوقع. هذا مش اكل، لا انا فكرت اكل. يلا طبعا خلينا نتجه لهناك عبين ما اوصل هناك وبس. طبعا يا شباب هسه انا وصلت الكهف وهي ندخله. يلا let's go. طبعا هذا الكهف اللي انا علمت لكم اياه الحلقة اللي قبلها، واللي ما شافه يروح يشوفه، اللي يروح يشوف الحلقة اللي قبلها. وبس من اولها ما شاء الله مبين حظنا حلو. اجالنا هذا حبيبي، تعال تعال تعال، خلي ال torch لقدام شوي. صحيح انتوا هسه ما راح تكونوا شايفين، انا تحطها. اوه لا تعال، ايش هو؟ سيبنيش. صار صار، تعال نفهم. What، سبحان الله. انا نقول ال torch معناته ال torch هسه ما حيكملها. طبعا ما صنعت torch لانه هاي ال torch لقيناها بالحلقة اللي قبلها، برضو اللي بده يعرف كيف لقينا ال torch هاي يروح يشوف على الحلقة اللي قبلها. طبعا خلينا هسه نكمل، احنا هاي خلينا نلم شوية فحم. طيب ان شاء الله انا كنت متمنى انه يجي معي صاحبي، بس صار معاه ظروف انه النت عنده ما في خلص وما قدر ينزل معي حلقة، وقلت خلص انا انزل انه ما بدي اطول عليكم، ما بديش اطول عليكم، خلينا ننزل حلقة. خلينا نصنع لنا شوية تورشات. اوه اعطاني bow مطورات، nice. نصنع لنا crafting table الاطمئنان يعني من هسه. شوي. يلا يا الله منوبني بلي يا اخي، بطيء بطيء بال شو اسمه. ايه صح كنا بنصنع torch يا حبيب، صار لي ساعة بعمل اشياء يا ريتني صنعت اللي بدي اياه. يلا يلا اصنع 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 لما تزهق، انه اكيد راح الاقي فحم، يعني مستحيل ما الاقي فحم. يلا let's go. طبعا خلنا نطلع نجيب لنا شوية من هذا. يلا فحم، فحم راح احتاجه، كل شيء راح احتاجه انا حاليا يعني. طبعا قلت لكم server single player اللي انا كنت العب فيه عبودي Craft ما بدي اياه خلص، انه عشان الاقي ال multiplayer مع اصحابي وهيك احلى راح يكون، اما لحالي ما راح يكون حلو. انا هيك بعرف يعني، حسب انتم شو اعطونا رايكم. وبس خلينا نكمل سهل، اتوقع انه الكل بحب يعني ال multiplayer. وخلينا نكمل كمل كمل كمل. Nice nice. خلينا نكمل نلم لنا شوية فحمات زي هيك، و nice ثواني حديد خلينا ناخده. الحديد راح احتاجه كمان كمية، استنى شوي بس راح يطلع لي شيء ما بعرف ايش. ارجع هون شوي وخلينا نكسر، نلم لنا شوية حديد برضه، بنحتاج حديد وبنحتاج diamond وبنحتاج redstone، بحتاج كل شيء. ما انا هاي ان شاء الله حتكون هاي سلسلة رهيبة، شوفوها انتم بس. نكمل هسه احنا. ايوه nice. هنا الحديدة ما ضل حديد خلص ما ضل. جمع شوية ديات ممكن نحتاجه. لم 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 لم. طبعا اللي بيحكي هاي الصوف من وين جبتها؟ جبتها من شو اسمه، لقيت خروف وقتلته. Nice يلا كمل. جبنا شوية فحم نحتاج عشان ال torch ونكمل طريقنا. يلا nice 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 nice. طبعا اللي ما حضر حلقة امبارح، اللي ما حضر حلقة امبارح يروح يحضرها، حلو كمان عن لعبة ببجي. وبس بنكمل، ما بعرف في حسب ممكن انزلكم اياها امبارح، راح تكون امبارح هاي الحلقة او ابصر ما بعرف، خلص انتم المهم تاخذوا معي. طبعا انا مش كل الاوقات بكون ما بعرف انزل يمين ولا انزل هيك، شو راح نشوف من هون. خلنا احنا هيك ننزل طبقات. Holy shit جلد، شيل المي. يا رب نلم لنا حديد، نلم لنا اشياء، نلم لنا redstone، نلم لنا اشياء يعني زي هيك. في اشي هون؟ لا. سريع راح يكون قص قص. لا ما راح اعمل قص قص عشان ما تحكوا لي شيء وبس. يا رب نلاقي لنا شيء. لازم تكون حلقة حلوة، ما بزبط هيك تكون حلقة زنخه او شيء. يلا لم، يلا لم. iron احلى شيء الموضوع، احلى شيء الموضوع. بس حبتين شوفها نزلت مني. طيب يلا شوف بس عشان نجي طريقي ممكن شوية بطيخ. الله يلمسه. What؟ لمسني الله يلمسه. خلص خلينا نكمل. عني نطلع له، نطلع من هون. اوه احنا طبقة 16. اوه lab، nice nice nice. صحيح انا ناسي قصة ال lab. Labs labs nice. بحب منيح ال labs عشان تطوير وما التطوير ان شاء الله. طبعا يعني نعملنا اشياء منيحة. Holy shit، holy shit. اسمع انا بدي اخلي الزومبي يضل يضرب فيي من يوم طالع. زومبي بحبك يا زومبي، زومبي بحبه، بموت في شيء اسمه زومبي. يلا كمل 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 كمل. هنطلع ال diamond، الواحد بيروح على ال diamond اول، مش عارف. يلا لم، 1 2 3 4 5 6 7. Nice. اتاكد بس. Holy shit، holy shit. يلا nice nice. فحم خلص، بديش فحم. واحد صار يدور على diamond هسه. بحبك بحبك يا ابصر شو اسمك. بحبه انا، اموت في شيء اسمه شو اسمه الزومبي، بموت في الزومبي. ايش من هان؟ طريق مسكرة. الله من الجهة الثانية، الجهة الثانية. نمشي من الجهة الثانية. شو redstone. نسكر المي، نسكر المي. لا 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 لا، يا ريت ما حكيت منهم. يلا يلا سكر. ليش ما عملت هيك؟ ما احبك يا redstone. بس هذا اللي قدركم عليه، وصار ساعة بعمل dirt وما dirt. ايش ايش عملت ايش عملت ايش عملت؟ سكر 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 سكر. خلص بطلت بالكيس. نكمل من هون. Gold. اوه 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 nice nice. بلش يطلع الحظ الصح، بلش. انا هذا اللي بدي اياه من اول، من اول يا كبير. يلا نكمل. طبعا لازم احط هيك، ايوه عشان تشوفوا. Redstone، redstone لميت عدد مرتب. و labs nice كمان، حلو ال labs منيح، ال labs منيح. وهون عشان فيش اشي حط لنا هان شوية دور وكسر هاي. يلا خلينا نلم لنا كمان redstone برضه بنحتاجه، على قد ما اعمل راح نحتاج redstone، لانه راح تشوفوا زي ما قلت لكم راح تشوفوا اشياء redstone ية، راح تشوفوا اشياء منيحة وخلص. بس شوفوا ما عليكم. في iron فوق هاتو. يلا let's go let's go. خلينا نكمل. holy shit، شو في شو في ايش في؟ Slabs slabs و iron. نطلع احنا قلنا بلوكات. لا اعطيني هاي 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 gravel ما دام بحتاجوش. يلا روح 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 روح. نلعب iron، نلعب iron. فكرة nice، فكرة جيدة جدا جدا جدا. يلا نلم شوية iron. نطلع لنا تدريجي هسه. Slabs لازل لي، slabs لازل لي، slabs لازل لي، لسه في كمان. لا يا رب نلاقي لنا شوية دايموندات. Holy shit، ايش فيها؟ حاب اشوف. يلا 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 يلا. ايش فيها؟ اتوقع حيشوف الطريق. اوه بطل في طريق اشوف، بس صرت تشوفه. عرفت عرفت هاي الطريق اللي مريناها. وي طب وي خلي لي المية ينسى. طق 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 طق. كسرنا شوية كده. حرام عليك ايش يا اخي مشان الله سكرها من فوق. اطلع لعب كيف. ايه نزل لي الزومبي. تعال وينك توديني هالمرة؟ وينك توديني؟ لا المرة دي كل مش توديني. يلا سكرها. Nice nice nice. لا nice nice nice. ايش هذا؟ اتوقع مش شايفين انتوا كيف. نزلنا. اوه holy shit، انا كيف مش شايفه؟ كيف مش شايفه؟ صرنا ساعة مر من هيك. يلا nice فحم. لمينا شوية فحمات. طبعا شباب انا اتوقع انه مش راح تأثر كثير بالحلقة، بس هيك تمام. يلا iron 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 iron. تعال تعال انزل انزل انزل، تعال تعال تعال. شو بتعمل يا عمري؟ استنى استنى طلعنا شوي نطفي عليك. شو بتعمل؟ خلص تعال. طبعا شباب مش عارف أنا ولا طبعا شباب كل سنة ولا شوي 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 خلينا انا عم شوي شوي يلا ماني جيت. يلا بحكي نكمل شوي. Holy shit نشوف فرحنا هاي ما شفت يا جماعة. لمنا شوي. Holy shit فرحنا فرحنا الخشبات. Nice نطلع من هذول. صحيح ليش ما من هان؟ ريح حالي نطلع شوي طرشات. ايوه هيك خلينا نكمل. فحم نحتاج هسه حاليا، ننزل ندور على diamond هناك. Diamond يا عمرو شو بتعمل قاعد؟ بس فهمني يا ريتك لمستني. اول مرة لمست. وي يلا شد حيلك يا زلمة. يا الهي ما صار. ايوه nice. كل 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 صحيح كل كل. اتوقع بدي الم شوية قد معي حديد، ما معي حديد لازم حديد. اوه بس 48 قليل قليل. هنلم شوي. اتوقع لازم نلم شوية كمان. Nice لا اطلع كمان. يا رب نلم لنا شيء مرتب. واسف اذا اصوات يعني تقطع. وبس nice هيك صار اكيد 100% صار معي stack. شوي صار نخلص نشوف. يلا بطل شو ماله؟ يلا nice go let's go let's go. ايه هذا مار من امام هون. اوه دائما هاي بتكون قريبه على شيء loot بدك اياها. Iron خلص اتوقع صار معي stack. هدف انه يكون عندي stack. نكمل. Iron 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 let's go. طبعا حتى سريع لازم يكون. Creeper افقع. ايوه هيك بدي اياك زلمة. يا ريت ضررني او يا ريت عمل لي شيء. يا ريت اول مرة بشوفها بتمنى. لا بتمناش يعني، بس هيك بحكي لك. بدي ضل ننزل لتحت اشوف متى اخرتها. منك شوية torch ات، حلل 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 حلل. منا شوية stick ات، حلل حلل حلل. وتجيب لنا torch ات torch ات torch ات torch ات torch ات torch لما تزهق. او معيش فحم كثير. هيك صار معي 64. Nice خلينا نكمل. لا هيك بطلع قاعد دنزل دنزل اشوف بلكي لقينا لنا شوية diamond. يلا اما احلى diamond لقينا. وين ال iron اللي كان؟ ايوه لم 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 لم. ما لي عملت بس يلا عادي عادي عادي. طبعا ايه شو في؟ والله حسيت ان في حد بيتحرك قاعد. تعال شو بتطلق يا عمو؟ شو بتطلق قاعد؟ اعطيني ال bow تاعك. يلا let's go. طبعا شباب ترقبوا يمكن اصير انزل كمان عن Bed Wars عندنا مش بال server، اصير انزل يعني انه بدوارز بالقناة وبس، ترقبوا. يلا. اوه والله في كمية iron مش طبيعية. ال iron اتوقع سهل سهل سهل، ال iron، ال iron سهل، الفحم اسهل، يعني شيء كل شيء سهل ما عدا ال diamond. ما بعرف ليش مستصعب، ليش مستصعب وليش ليش ليش يا زمن ليش. iron تمام عندي خلاص. ننزل ننزل انزل. Holy shit، تغير شكل المي يعني انا نزلت بعدين رديت طلعت، كيف؟ ما ازنخهم. استكشفنا كل ال cave تقريبا. طلع بلفلفني حوالي. طبعا يا شباب نكون وصلنا معكم لنهاية المقطع، لا تنسونا بال like، share، subscribe، والسلام عليكم.